ويكون الماتش زوين. غير هو تبارك الله كاينه الشتي وتبارك الله، كنتمناو فاش نوصلوا للرباط تكون تصحى الشتيوه. تقريبا شي ساعة ونص ولا ساعتين لا ربع حنايا خارجين باش خرجنا من اكادير. الله فطرنا تقريبا واحد نص ساعة هذه غير في النواحي ديال اكادير. المهم ماشي الخرجه، ماشي خارجين على اكادير. دابا حنا شادين الطريق، الله يوصلنا بخير وعلى خير. حسنيه راه غير كاسه كتشوف فيا ما كدويش. حيت كدوي كيقول لك. بصح كيقولنا كندويو بجوج. نتوما هانتوما معانا، نصور لهم الاجواء كدايره. بدلنا خطه في اخر لحظه، ما وقفناش في الرباط، مشينا direct لقنيطره. تما خدينا appartement اللي غادي نباتو فيها، نوجدو راسنا ونبدلو حويجاتنا. ما خديناش الدار في الرباط حيت كنا déjà خديناها في ال demi-finale، ولكن ما عجبتناش، كانت مكرفسه بزاف. كنا صورنا لكم ولكن ما حطيناش la vidéo malheureusement، واخا هو اللي كان خصنا نحطوه، حيت على الاقل كان فيه ربح، ولكن ما مكتبش. هاد الدار صراحة كانت كبيرة بزاف، فيها ثلاثة البيوت، صالون كبير، كوزينه، جوج حمامات و la terrasse، واهم حاجة كانت نقية بزاف. بدينا كنصوروا لكم الدار mais malheureusement ما كملناهاش حيت تعطلنا بزاف. وغير باش تكونوا عارفين، حنا خرجنا من اكادير مع 8:55 دقيقة بالضبط، وصلنا قنيطره مع 3، وكنا كنوقفوا في الطريق. حنا كنا جوج groupات، جوج طوموبيلات، كنا كنتسناو ال groupe الاخر حتى كيوصلنا ولا العكس، هما كيتسناونا حتى كنوصلوهم. وقفنا ثلاثة المرات تقريبا في الطريق، فما بقاش لينا الوقت، واحسن moyen transport كان خصنا نشدو هي ال train، وراكم عارفين la gare كانت حدا terrain، وهكا ما كناش غادي نحصلو في الطريق كاع. الدار اللي كراو لينا نوريكم تشوف. هي كوزينه، la cuisine صراحة نقية بزاف. بزاف. واحد البالكون، هذا ال chambre واللي خدينا حنايا. احنا واجدين، معطلين، خليوها على الله. شوفي باقي معطلين. شحال الساعة؟ شحال الساعة؟ ورينا ورينا التوني. فتوني بالصحة، قولوا لها بالصحة. سلمي عليها، سلمي عليها. معطلين معطلين معطلين. المباراة 66 1526 متفرج. يا ربي يكون احساسك خطأ، يا ربي تحيد علينا العين. ما ضيعش من عين. يا ربي يا ربي. البينالتي باين زعما. لا لا، هما دابا خصو غادي. راه دار عليها. Malheureusement المغرب ضيع Coupe d'Afrique في بلادو قدام جمهور ديالو. السنغال صراحة كانوا حسن منا، كانوا يستحقوا الفوز. كنا بغينا نصوروا لكم التتويج وتكون ليلة بيضاء، mais فاش كان التتويج ماشي مغربي صراحة ما كان لا جهد ولا خاطر. نتمنى ان شاء الله نجيبوها مرة اخرى، وبسلام عليكم.